بسم الله الرحمن الرحيم. يا رازق يا فتاح يا وهاب، يا أحد يا صمد يا غني يا مغني يا باسط، يا عالم يا حاكم يا غني يا مغني يا باسط، يا حنان يا منان يا غني يا مغني يا باسط، يا رازق يا فتاح يا وهاب، يا سميع يا عليم يا غني يا مغني يا باسط، يا مدبر يا شديد يا غني يا مغني يا باسط، يا ظاهر يا باطن يا غني يا مغني يا باسط، يا رازق يا فتاح يا وهاب، يا وكيل يا كفيل يا غني يا مغني يا باسط، يا مقيل يا منيل يا غني يا مغني يا باسط، يا قادر يا مقتدر يا غني يا مغني يا باسط، يا طاهر يا مطهر يا غني يا مغني يا باسط. الله الله ربي لا أشرك به شيئا، الله الله ربي لا أشرك به شيئا، لا إله إلا الله الجليل الجبار، لا إله إلا الله العزيز الغفار، لا إله إلا الله الواحد القهار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مسلمون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له مخلصون، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا ونحن له عابدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العز والجبروت، سبحان الحي الذي لا يموت، سبحان القائم الدائم، سبحان الله الحي القيوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا رازق يا فتاح يا وهاب، يا
يا أحد يا صمد يا غني يا مغني يا باسط يا عالم يا حاكم يا غني يا مغني يا باسط يا حنان يا منان يا غني يا مغني يا باسط يا رازق يا فتاح يا وهاب يا سميع يا عليم يا غني يا مغني يا باسط يا مدبر يا شديد يا غني يا مغني يا باسط يا ظاهر يا باطن يا غني يا مغني يا باسط يا رازق يا فتاح يا وهاب يا وكيل يا كفيل يا غني يا مغني يا باسط يا مقيل يا منيل يا غني يا مغني يا باسط يا قادر يا مقتدر يا غني يا مغني يا باسط يا طاهر يا مطهر يا غني يا مغني يا باسط الله الله ربي لا أشرك به شيئا الله الله ربي لا أشرك به شيئا لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العز والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان القائم الدائم سبحان الله الحي القيوم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك